قلت راهو هو طلب منا لونسومبل دي بوان. مسيو وي مسيو يا اخي ما نجمش معناها جرافيكمون تو احنا بكريك كي شفنا عرفناهم ديجا لي دو بوان. هو في الكيستيون قال لي اي بلاسي سي بوان سور لو جراف، معناها انا باش نطلعهم ومن بعد باش نبلاسيهم على الجراف. كان ما يربطكش نجم فما ميثود معناها لا بالكتيبه تنجم، لا تطلعهم. تنجم. كي تنجم خاصة كي هو يعطيك السينيزويد ديسباس مش انت تتصورها. خاصة علاش؟ فهمت. كي تصورها تخاف انك انت تغلط. فهمتني؟ شو نقول كي ما يربطنيش شنو نقول؟ تقول معناها معناها دابري لو جراف les points qui ont une élongation moins a sur 2 هما كذا كذا et qui se déplacent dans le sens تعطيهم لي زابسيس نتاعهم. وهو تلاحظ كيف يعطيك كيستيون كيما هذه من جراف يعطيهم لك واضحين، لي زيكس يبداو واضحين تقراهم ديريكت وتقول له لورسك y وحكايه décroissant البوزيتيف تولي نيجاتيف نقولها له معناها تقول نقول له لورسك y de x est décroissante y de t est croissante تقولها له ديريكتومون. فهمت. اي سي بون عاش. هذيك ديما. دونك قلنا احنا باش نطلعوا لي زيكس، انا لي زانكوني هما لي زيكس هكا ولا لي زانكوني هما لي زيكس. دونك مشيت عوضت الاخرين خليت كان اون فونكسيون دو اكس. شو لقيت سينوس بي سور 2 موان 2 بي اكس لامدا ايكال موان 1 دومي. دونك الكالكولاتيس باش تقول لي وقت اللي سينوس موان 1 دومي عندك موان بي سور 6 بما اني باش نطلع لونسومبل دو بوان زد 2 كابي. هنا عملت بي موان بي سور 6 نلقاها 7 بي سور 6 اور 7 بي سور 6 هي موان 5 بي سور 6 بلس 2 كابي. وبما انه الكوسينوس نيجاتيف خديت الثانيه مشيت بشويه بشويه لين طلعت ليكسبرسيون دو اكس. دونك كي طلعت ليكسبرسيون دو اكس مازالت لي ايتاب اخرى. علاش؟ على خاطر هو قال لي حاجتي باللي بوان في الانستون تي 1. دونك مادام حاجته باللي بوان في الانستون تي 1 داكور، مادام حاجته باللي بوان في الانستون تي 1 باش نقول له؟ باش نقول له ا تي ايكال تي 1. دونك هنا باش نقول له ا تي ايكال تي 1 راهي الاكس ما تنجمش تكون اكبر من الاكس اف هكا وما تنجمش تكون اصغر من زيرو. اش معناها؟ معناها كا موان ان تيير فوا لامدا الاكس اف ما تتذكر لقيناها 1.75 لامدا هكا وهنا سي زيرو. دونك اون فا سامبليفي بار لامدا باش نلقاو كا موان ان تيير ما بين ال 1.75 وما بين الزيرو هكا. دونك هكاك لقيناها الاكس اف هكاك ولا؟ دونك جوست خلينا نتاكد باش ما نغلطوش. دونك لامدا 1.75 لامدا. باهي مرة نرجعوا تو للخدمة بتاعنا. دونك الكا باش نلقاها الكا ما بين الان تيير والان 75 نزيدوها ان تيير. ترى احسبوا لي 1.75 وزيدوها ان تيير باش نلقاو الكا ما بين الزيرو 83 قداه 208 208 يعطيكم الصحة. لي فالور بوسيبل دو كا دونك 1 1 2 1 et 2 1 et 2. ما يسالش هذا ناخذوها بالمتر ولا بالسنتيمتر. الاكس ناخذوها بالسنتيمتر مش باللامدا. ايش معناها؟ معناها انا عندي اللامدا 10 سنتيمتر يا جماعه، عندي اللامدا 10 سنتيمتر. انت ايش باش تعمل؟ انت تو في الاكس باش ترجع للاكسبريسيون تاع الاكس. دونك تطلع الاكس لازم ترجع للاكسبريسيون تاع الاكس. ايش عندك انت في الاكس؟ عندك كا موان ان تيير فوا لامدا. دونك الكا هي 1 موان ان تيير هي 2 تيير 0.66 باش تضربها فوا 10 دونك باش تجيك 6 وبعد باش تعمل 2 تنحي منها ان تيير وتضربها في 10. اعملوا 2 موان ان تيير واضربوها في 10 16 نورمالمون نزيدو 10 سنتيمتر مسيو ولا مش نزيدو طول 10 سنتيمتر. نورمالمون من غير كالكول نزيدو 10 سنتيمتر كما قال ابراهيم على خاطر ديما الديفيرونس بيناتهم لامدا. باهي نخليكم هذوما باش تاخذوا الكوريكسيون ونرجعوا للجراف نثبتوهم لي بوان.
On va les placer. Oui, Amine. فما اكزرسيس هو خدم بالديريفي دو ايكغيك سور دي اكس وانا خدمت بالديريفي دو ايكغيك سور دي تي وهو زاد عمل فاز تاع سينوس بي موان اكس وكل ما انا ما عملتهمش لقينا نفس الريزولتا بالضبط في التابلو. اما المشكل الكويت نتاعو هو كانوا 1 و2 و3 والكويت نتاعي انا كانوا 0 و1 و2. اما الريزولتا هي اما كي خلى هو البي موان اكس الاكسبريسيون تاع الاكس عندك وعنده مش كيف اما تلقاو نفس الريزولتا. لقيت ديجا نفس الريزولتا ذاك علاش حبيت نسال عليه اسكو كان صحيح ولا لا اخدم بالايكغيك دو تي خير لك خاطر ديما واضحه. هي هذيك خير الاخرى مسيو فيها مشكله اصلا ساعات تتخلص ما تعرفش شنو هي الحكايه. ما هو قال لي ما سو ديبلاس دون لو سونس نيجاتيف نقولوا ايكغيك دو تي ديكروسونت وانا مرتاح. واضح مسيو. ديجا التلميذ كي باش تحول له بالايكغيك دو اكس باش يدخل بعض. وقت اللي باش يحكي بالايكغيك دو اكس لازم الفونكسيون ما يمسهاش خليها كما هي خاطر الموان زيكس عندها قيمه مش كيما باش تخليها اكس والموان اكس. بس كيقول إلونغاسيون نيجاتيف معناتها ديما يقصد على دي إيكغيك سور دي تي. معناها يقول هو اش قال سو ديبلاس دون لو سونس نيجاتيف. se déplace dans le sens négatif معناها y de t décroissante معناها dérivée négative. نصير y دو x وقتاش نستعملوها؟ استعملهاش جملة ارتاح. علاش تستعمل فيها؟ دونك انت وقتاش معناها في الكالكول تستعملها باش تطلع بها لونسومبل دي بوان. اما في الديريفي ما تستعملهاش. انا ننصحكم انا ما تستعملهاش سايب عليك منها. انا مش اكواسيون. نعم اكواسيون اسمها y دو x. لا ثم تو اللي طلعنا بها لونسومبل دو بوان هي y دو x. كملتوا خذيتوا هذوما ولا لا؟ حتى نرجع لك يا نسرين نجاوبك. باهي مسيو. جست يكملوا تو نرجع لك. باهي. دونك الكيستيون هذه ديما فيها دو زيتاب. ليتاب الاولى تحاول تخرج ليكسبريسيون دو اكس. ليتاب الثانيه تعمل لونكادرمون نتاعك. مسيو وي مسيو كيقول لي طلع الفي اس وانا يبدا عندي سينوزويد دي اسباس. يقول لي طلع الفي اس وانا عندي سينوزويد دي اسباس ويبدا عندي في اس تخرج من الصفر. الله يبارك الله يبارك. هات نجاوبك عليها تو نعطيك الريبونس نتاعها اون فوا بور توت. باهي مسيو. هات نجاوبك عليها تو. شنو هي الكيستيون؟ معناها هو عنده سينوزويد ديسباس والبوان سورس عنده الاي ايكال 0 الاي اس ايكال 0 في السينوزويد ديسباس. كيفاش يطلع الفي اس بسهوله؟ باهي كملتوا هذا؟ اي سي بون الكل؟ وي نرجعوا لنسرين لهنا. باهي مسيو. انا كي باش نطلع لونسومبل دي بوان استعملت اي دو اكس ريتها. علاش؟ خاطر هو قال لي الانستون تي 1 يا نسرين. الانستون تي 1 التي 1 معناها عنده فالور ريتو تي 1 باش عوضته بالفالور نتاعو. ايه شكون لانكونيو توا اللي باش نلوج عليها انا؟ هي الاكس. فهمتك. اما هنا كي نجي نقول ايكغيك ديكروسونت يعطيك الصحه راني نقصد لهنا بالله خلينا نكتبها هنا. نقصد هنا ايكغيك دو تي هي اللي ديكروسونت. علاش؟ على خاطر هو في لينونسي كان نرجعوا لينونسي اخزر قال لي déterminer le nombre et les lieux des points de la corde qui ont à l'instant T1 مش في اي وقت. هذه الرمارك الاولى. une élongation moins 1 mm معناها moins 1 sur 2 en se déplaçant فين؟ en se déplaçant dans le sens négatif. انا كتبتها له مات قلت له الاي دو اكس في الانستون تي 1 هي moins 1 sur 2 والاي دو تي ديكروسونت. هذيك اش معناها سو ديبلاس دون لو سونس نيجاتيف. معناها الاي مع الوقت تمشي وتنقص. وهنا مشيت عوضت له الاوميغا والتي 1 وكل شيء والفي اس وكل شيء. لانكوني الوحيده اللي خليتها شكوني؟
الاكس. علاش؟ خاطر الاكس هي اللي باش تعطيني البوزيسيون مش الطون. بعد ما طلعت الاكس، هاي الحاجه الباهيه، بعد ما طلعت ليكسبريسيون دو اكس اللي هي ليتاب الاولى تسمى، بعد ما طلعت ليكسبريسيون دو اكس مشيت ديريكتومون لونكادرمون. هنا لونكادرمون كيفاش؟ قال لك لونكادرمون اذا كان انت قال لك ان انستون تي 1 vous allez encadrer entre 0 et xf. اما كان ما عطاكش الانستون تي 1 قال لك tous les points vous allez encadrer x entre 0 et l. فهمنا؟ مسيو وي. مسيو باش نسألك حاجة مش تبع هذا مسيو. نتاع مسيو ريت كي الكتب نتاعنا تفهم مثلا بالكخوي ولا كخيت. ايوه. مسيو تو باش انت باش تطلع في دو اس نجم تقول له مثلا خاطر كخوي هكا ولا خاطر كخيت هكا ولا ما تتقبلش. هذاك كي تتلزم ما عندكش وقت. تلزيت مريم وما عادش بكري عليك وكذا وكذا، تدخل له بما انه معناها ليبرونمون كي بريسيد لو فروندوند اي دون لا بارتي نيجاتيف دونك في اس ايكال بي. ديما في اس، ديما تحكي بالفي اس، في اس ايكال بي. يعني مسيو يقبلوها يعني مش غلطه. معناها ممكن معناها في عوض مثلا في اس هي على 0.5 يعطيك 0.25، واذا كان على 0.5 ما يعطيك حتى شيء. فهمت مسيو. لا عايشك. عايشك. دونك نرجع لسؤالك امين. دونك هنا باش ناخذ الكا اللي قلت عليه، عندي سينوزويد ديسباس y en fonction de x. باش ناخذ ان اكزامبل ونبين لك بسهوله تامه كيفاش نطلع بيان سور الفي اس. هنا الفي اس قدام باش تطلع لي هنا 0 تطلع صح. الفي اس باش تطلع لي 0. دونك انا عرفتها تو الفي اس باش تطلع لي 0. شفت امين كي باش ناخذ السورس هذه وباش نقول له انا هنا لانستون تي 1. ترى شوفوا لي لانستون تي 1 يا جماعه قدام من تي اكس اف قدام من لامدا اكس اف 2 يعطيك الصحه. 1,75. صلي على النبي. ثبت يا بنتي ثبت. 2 لامدا monsieur. 2 لامدا. monsieur حتى هنا يا نسرين، يا نسرين حتى هنا لامدا، هنا واضح يا نسرين 2 لامدا. دونك تي 1 باش نجيب لك ليكزارسيس. اي تي 1 باش تكون لنا 2 تي. شوف محمد امين هنا انت ايش تعمل؟ ما تمشيش للاس، رد بالك تمشي للاس خاطر باش تولي فيها خوذه كما قلت انت باش شلون نحكي بالايكغيك دو اكس والايكغيك دو تي. لا نمشي للبوان هذايا. ريتو البوان هذا الاكس نتاعو قد هذايا؟ لامدا سور 4 يعطيك الصح. الاكس نتاعو لامدا سور 4 والايكغيك نتاعو قد موانزا. اي هنا اش باش نقول له؟ شوف اش باش نقول له يا امين. باش نقول له راهو التصويره اللي عطيتها لي انت، سامحوني، التصويره اللي عطيتها لي انت في الانستون تي 1 راني لقيت لورسكو وقت اللي الاكس تساوي لامدا سور 4 لقيت الايكغيك تساوي موانزا. في الكتيبه هذه يا جماعه عندك باش تطلع لك انكونيو واحده هي الفي اس. اش معناها؟ معناها باش تقول ا سينوس اوميغا تي 1 موان 2 بي سور لامدا فوا اكس هكا ولا؟ لكن الاكس انت قد اخترتها لامدا سور 4 في اس اكوا ايغال موانزا. فهمنا؟ دونك سينوس اوميغا هي 2 بي سور تي. تي 1 حسب السينوزويد ديسباس قد لقيتها من تي 2 تي هكا ولا؟ دونك لقيتها 2 تي. دونك هذه باش يبقى لك منها باش تنحي لامدا ولامدا. بي سور 2. يعطيك الصحة باش تبقى لك بي سور 2. مالا شكون لانكونيو الوحيدة؟ هي الفي اس. دونك اش باش تعمل هنا؟ باش تنحي تي هكا ولا؟ نحي تي قد تبقى لك هنا؟ 3 بي باش تنحى خاطر يرحم والديك. باش تتنحى موان بي سور 2 بلس بلس في سينوس موان بي سور 2 بلس في اس ايكال موان 100. اور شنو هو لونغل اللي سينوس نتاعو موان 100؟ موان بي سور 2 موان بي سور 2. دونك موان بي سور 2 بلس في اس ايكال موان بي سور 2. دونك في اس اكوا ايكال اصفر. دونك كي تطلع من الزيرو
خلنا نبدل الافيشاج باش تظهر لكم الكل. دونك كي تطلع من الزيرو، ابعد على الزيرو وخذ لامدا سور 4 ولا خذ 2 3 لامدا سور 4، اي وحده تكون ليلونغاسيون نتاعها ولا موانزا واخدم على روحك. بلا خذوها كوم ريمارك، هذه مهمه، خذوها كوم ريمارك. هذه نستعملها وقت اللي سينيزويد ديسباس تكون الاي اس يقرا زيرو. هو يقول لك في اذا الاس في الماكسيموم ولا في المينيموم سي با لا بين. دونك باش نحاولوا ليكزرسيس الاول نتاع الدوزاج باش نحاولوا نجاوبوا عليه فيسا، خاطر ما ياخذش برشا وقت. نحاولوا نجاوبوا عليه فيسا باش يبقى لنا اكزرسيس برك الغدوه. مسيو وي قبيله ما حضرتش انا على الكيستيون نجم نصورها بعد جوست ترجع ونصورها بالتليفون. باش نبعث لنا الكوليكسيون كلها. باش نبعث لكم تو باش نبعث لكم باهي بعد ما نكملوا سيونس نبعث لكم الكوريكسيون هذه. ميرسي مسيو. ريان ما عندي حتى مزيه. دونك نمشيو للدوزاج. كان كملتوا؟ حبا بركة مسيو. كملوا. ثم تلامذه كيف يعطيهم اي دو اكس كيما هكا ويشوف اني الكورب بدات في السونس نيجاتيف، يقول لك في اس ايكال بي، وهو مش صحيح. وهذاك علاش انا خديت لكم ليكزامبل هذايا، خاطر برشا تلامذه يمشي في بالهم اني الفي اس ايكال بي. لا، علاش؟ لهنا خاطر الكورب مصوره في الانستون تي 1 ومش اي اس دو طون، هذه سينيزويد ديسباس. دونك هذه على خاطر هذه في البارتي بوزيتيف، دونك هذاك علاش الفي اس باش تطلع لي زيرو. مسيو وي جبت في الانترنت باك تاع 2018 مسيو حلت في حاجه وما لقيتش كوليكسيون خاطر مش موجوده على الانترنت. هذاك في السيونس الثانيه، في السيونس الثانيه ولا الثالثه باش نصلحوه في الريفيزيون. تهنى عليه هذاك باش نصلحوه في الريفيزيون، دونك امور واضحه. باهي اوكي. دونك باش نبدا نصلح لكم في الباكات لين يخرجوا من خشوماتكم. اما هنا مادامنا مع بعضنا باش نقول لكم حاجه. دونك في الكتاب نتاع الريفيزيون باش تلقاو كيفاش باش تكون الريفيزيون. دونك عندكم دي زيكزارسيس باش يتبعوا البروغرام من اول العام لاخر العام. لي زيكزارسيس باش يتبعوا البروغرام من اول العام لاخر العام. اش معناها؟ معناها في لي زيكزارسيس راجع من الكور نتاعك كيما تحب، اخدم كيما تحب، ومن بعد تالي اخدم لي زيكزارسيس. اما اون فوا حطيت الباك قدامك دونك تخصص له 3 سوايع وتخدم كانك تخدم في باك. دونك ما تقوم كان للتواليت تخصص له 3 سوايع دونك وتحط قدامك قهوه ولا ماء ولا شوكولاته ولا اللي تحب انت، اما ما تقومش. حط روحك في الكونديسيون تاع الباك والكميه اللي تخدمها جيبها. باش تلاحظوا انه في الباك الاول الكميه باش تكون شويه، لكن كل ما نزيدوا نقدموا لين تولي تخدم في الباك تريزاليز، باش كي تدخل نهار الباك تبدا الامور واضحه كانك في بيتك خدمت لي باك، خدمت برشا مرات لي باك. دونك ما باش تلقى اقل ستريس. تو تشوف ايوا مش نحن عندنا معناها اللي باك اللي باش نخدموهم فيهم ميكانيك، فيهم حاجات ما قريناهم. لا واش عملت؟ اي كلامك صحيح بيان سور. احنا باش نستغلوا الفرصه نحيت كل حاجه ماهيش موجوده سنا في البروجرام وعوضتها بحاجه في البروجرام من باكيت تخدم. اوكي ميرسي. دونك باش تلقاو كان الحاجات اللي باش نخدموا عليهم، كان لي شابيتر اللي باش يتيحوا في الباك، مش باش تلقى حاجه ماهيش موجوده في الباك. مسيو اللي مازال ما خداش البوليكوف تاع الريفيزيون يكلم مسيو فيصل، يمشي غادي ياخذ. يكلموا مسيو فيصل خاطر انا ساعات تلقاني مانيش موجود،
هو اون برانسيب غدوه الصباح موجود ها؟ نجيو هنا نجمو ناخذوه نهار ناخذ اللي نقراوه. لا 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 تجيني موكش خادم ما تدخلش. صار من السيونس الاولى معناتها هذه ديجا ريفيزيون تاع بعد غدوه. السيونس الاولى لا بعد ما نتفاهموا بعد ما نتفاهموا على لي سيونس. ثم جروب اليوم تفاهمنا على لي سيونس، خذاو لي سيونس نتاعهم. ماذا بيكم انتم كي تجوا تقراو خذوا لي سيونس نتاعكم باش تعرفوهم. ماهوش كل جمعه، مش كيما العاده، مش كيما ليتود. معناتها تنجم تاخذ سيونس نهار الاثنين، تنجم تاخذ سيونس نهار الخميس، سيونس نهار السبت، سيونس نهار الاثنين. مسيو احنا مسيو الجروب نتاعنا مسيو نقراو نهار الخميس، معناها نهار الخميس سيونس هذه باش تعمل لنا انتراكسيون اون ماتير ولا انتراكسيون. باش تعمل انتراكسيون، باش نخدموا اكزرسيس انتراكسيون، ومن بعد باش نخدموا اوند في الماء. ومن بعديك تعطينا لي سيونس نتاع ريفيزيون. فوالا اخر السيونس باش نتفاهموا على لي سيونس دو ريفيزيون بالضبط. نجم نهارتها معناها ناخذ الكوبي من عند مسيو فايز. نهارتها تنجم تاخذ الكوبي، والسيونس اللي جايه تحضر السيونس نتاعك. اي باهي نعيش مسيو. واضح ماشي. باهي نمشيو. كملتوا الكوريكسيون؟ انا باش نهبطها لكم على كل هنا. اي مسيو سي بون. C'est bon. L'exercice H قال un volume VA est égal à 20 ml d'une solution S d'acide éthanoïque CH3COH. Bien sûr احنا نعرفوا انهم les acides carboxyliques اللي يوفوا بال CO2H بال COH كلهم دي اسيد فابل. هذه حاجه احنا نعرفوها. اما كي يقول لي نبينها له باللي دوني اللي عندي. De concentration initiale inconnue CA est dosée par une solution d'hydroxyde de potassium KOH. هذه c'est une base forte. كيما NaOH بالضبط. De concentration CB égale à 2,2 mol litre-1. À l'aide d'un pH mètre, on relève le pH du mélange pour chaque addition d'un volume VB de solution de KOH. On trace la courbe pH est égal à F de VB. D'après la courbe, montrer que l'acide éthanoïque est un acide faible. Là, l'acide éthanoïque. 2 poids d'inflexion. C'est très bien. Donc, هنا عنديش ال E. قال لك ما عندكش ال E. Donc, ما عنديش ال E, أنا باش نقولوا la courbe admet. Donc, vous notez. Trois concavités, donc 2 points d'inflexion. Alors, il s'agit du dosage. 3 concavités. ردوا بالكم 3 concavités. أي. وإلا تدخلوا 2 points d'inflexion كاو. مش مضطر باش تدخلوا 3 concavités. Donc, la courbe هنا, donc vous notez premièrement petit a. La courbe admet 2 points d'inflexion. La courbe admet 2 points d'inflexion. Il s'agit du dosage d'un acide faible par une base forte. La courbe admet 2 points d'inflexion. Il s'agit du dosage d'un acide faible par une base forte. Donc, d'où CH3COOH est un acide faible. Donc, بما أن الكورب فيها 2 points d'inflexion, donc هو dosage d'un acide faible par une base forte. Donc, CH3COH est un acide faible. قال لي اعمل لي الكالكول نتاع السي ا. وي مش نجم مش كي نزيد اللي بي اش الانيسيال نتاعي انفيريور اسيد مش نجم نقول لي هو ديزاج دون اسيد فيبل مش بازل. لا ينجم يكون اسيد فور والبي اتش انفيريور اسيد. نحكي على البي اتش انيسيال معناتها باش ما وانا نحكي على البي اتش انيسيال. عندك انت عزيز البي اتش انيسيال اقل من 7 معناها سوليسيون اسيد. ما باش ما تاخذش في الكان تاع الباز. نعم معناتها قصدي باش ما تاخذش في الكان تاع الباز، خاطر نحن معناتها في لقيتها معناتها في برشا حاجات مسيو يقول لك ما هي 2 بوان دانفليكسيون دونك نحن في الكان تاع الفيبل وكنقولوا البي اتش انيسيال انفيريور 7 دونك نولي اسيد فيبل دوزاج دون لا 2 بوان دانفليكسيون. لا 2 بوان دانفليكسيون من غير ما تزيدها حتى شيء. خاطر انت عندنا عندك 2 كا برك يا عزيز. الكلام هذا وقتاش؟ وقت اللي كان عندك التروازيام كا صحيح، الكلام يولي صحيح. اما انت عندك 2 كا برك، عندك كورب فيها ان سول بوان دانفليكسيون دونك دوزاج دان اسيد فور بار اون باز فورت ولا دون باز فورت بار ان اسيد فور، وعندك 2 بوان دانفليكسيون اسيد فابل باز فورت، ما عندكش ان تروازيام كا. قبل كنا نقولوا كيكا صحيح، معناها كنا قبل لقيتها في حاجه نتاع قبل. يعطيك الصحه. كان معناتها من غير ما نقولوا اي بويسكو لا باز فورت. لا ما تقولوش سنا ابراهيم. علاش؟ خاطر انت عندك كا واحد، عندك كا نتاع اسيد فور ان سول بوان دانفليكسيون اخر 2 بوان دانفليكسيون. اي فهمت. كيفاش نطلعوا السي اي يا جماعه هنا؟
À l'équivalence, nombre de moles Très bien, c'est très bien. Donc, à على السيد هو l'équivalence, نفس النمبر de moles. voilà. بس Donc, هذاك هو هذاك تطلع 13 10 موان 3. باهي. 0,013. باهي. دونك هنا دونك هذه باش نسجلوا دونك هنا هذه série dosage. Donc, عندنا exercice 1. Donc, في l'exercice 1 جاوبنا على الكيستيون الأولى petit a وبعد باش نقولوا à l'équivalence هكا. عندنا NA est égal à NBE, nombre de moles d'acide c'est le nombre de moles de base à l'équivalence. Donc, c'est AVA égale à CB VBE. Donc, CA باش تجينا CB VBE sur VA. قلتوا لي 13 قداه 3 كيكا 0,013. مول لتر moins 1. مسيو بربي عندي سؤال مسيو. presque هاو monsieur. 13 كاو لحظه برك. إيه. وي شنو السؤال؟ مسيو يا اخي فما كيستيون كي اللي تقول له انت معناتها في الاخر هو يسال وكي اللي تقول له لواش موا تقعد تطلع باش يقول لك الكاركتير نتاع السوليسيون تقول له انت بازيك خاطر لواش موا. انت يقول لك هذيك مسيو ما فهمتهاش معناها علاش احنا من الاواش موا تطلع هي صحيح مبينه لي اواش موا قاعده تزيد مش على خاطرها تزيد اكثر من الاش 3 بلس. ها واش نقول لك علاش؟ انت كي تكمل الدوزاج شنو عندك؟ كي تكمل الدوزاج عندك الان بلس وعندك السي اتش 3 سي او موان في الاكزيرسيس هذايا عندك الان بلس وعندك سي اتش 3 او موان سي او موان وعندك الاش 2 زو. دونك جوست وقت اللي تكمل انت الدوزاج نتاعك عندك الاش 2 زو فيه الاش 3 زو بلس تساوي الاو اش موان صحيح ولا؟ اور السي اتش 3 سي او موان مش تبقى تتفرج. سي اتش 3 سي او موان باش تعمل رياكسيون مع الماء، وقت اللي تعمل رياكسيون مع الماء باش توفر لك باش تزيد توفر لك الاو اش موان في الماء الاش 3 زو بلس تساوي الاو اش موان والسي اتش 3 سي او موان اش عملت؟ زادتك في الاو اش موان دونك الاو اش موان تولي اكبر من الاش 3 زو بلس. فهمتك. داكور دونك نمشيو البيتي بي قال déterminer en le justifiant la valeur de pKa du couple. دونك هنا en le justifiant باش نمشيو bien sûr للكور. هنا اش باش نحكيو؟ باش نحكيو au point de demi équivalence. في le point de demi équivalence donc le VB égale VBE sur 2 صحيح ولا؟ donc في le point de demi équivalence le VB égale VBE sur 2. هات نشوفوا le VBE قداه. le VBE 13. هي 13 دونك باش نعمل؟ نمشي ل 6.5 دونك كي نمشي ل 6.5 شنو نلقى؟ 5 فيهاش يقول 5 اقل من 5 شويه سي ابوبري 4.8. نعم مسيو هنا من غير ما تخدم بالميثود دي طونجونت باش تطلع لا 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 ما تخدمش على خاطر هنا اكيد هذا باش يكون الفي بي او راه اي بي فيش لعب الفي بي او باش يكون هنا. مسيو وي مسيو ما نجمش نقول له بي اتش اي ايكال 1 دومي بي كا ا موان لوك سي ا ونطلع من غاديك البي كا ا. تنجم لهنا تنجم ما عندك حتى مشكل اما الفالور لازم تاخذها فالور اكزاكت. قداه الفالور هذه؟ اسكو اكزاكت قداه؟ لقيتها 3.51 انا بالميثود اللي حكيت عليها هذا. قداه خذيتوا البي اتش انيسيال تنقول لك؟ بي اتش انيسيال 3.4. يعطيك الصحة تلقاها 3.4 كي تعمل 3.4 يا جماعة تلقاها ابوبري 4.8. دونك هنا في البوتي بي انا في الغلط في البي اتش انيسيال. دونك وي مسيو بجرب باش نرجع سؤال عزيز نتاع قبيله. مسيو معناها نحن سوبوزي قرينا كان سيد فور باس فور وسيد فيبل باس فورت صحيح. مالا معناها ما قريناش باس فورت مالا التلميذ ما عندوش فكره على شنو اللي صار قبل. بالنسبه ليه هو قرا كان لا سيد فور باس فورت ولا سيد فيبل باس فورت ما عندوش حتى فكره على الحكايات الاخرى اللي يحكوا فيها. اوكي داكور دونك هنا في البوتي بي شوف الريبونس كيفاش باش نقولوا له في البوتي بي. دونك في البوتي بي باش نقولوا له لحظه برك. دونك في البوتي بي باش نقولوا له au point
de demi-équivalence, E1,5, on a أول حاجة باش نحدد له البوان دو دومي ايكيفالونس الفي بي تساوي في بي او سور 2 دونك هذه باش تجينا 6.5 مليلتر والبي اتش او ان دومي ما قاليش هو بيان سور بينها تساوي البي كا ا دونك تويك باش نقول له دابري لو غراف ومسيو كي يقول لي بين هذيك البي اتش ان دومي قال بي بيناها قدام من مره ارجع تلقى الديمونستراسيون تاعها سواء كان في الكور والا في ثم اول اكزرسيس خدمناه نسرين اول اكزرسيس خدمناه بيناها فيها دونك دابري لو غراف بي اتش او اني بينت له انا البوان او ان دومي فين est égal à 4,8 سي لو بي كا ا لكن وقيت يا جماعه باش نحفظوا لي بي كا ا نتاع مسيو بار كالكول راهي طلعت 4.91 ممكن اما هي البي كا ا هو انا باش نعمل ريمارك طلعت 4,8 اي برك باش نعطيكم توا البي اتش انيسيال قداش مسيو؟ نعم البي اتش 3.4 انيسيال 3.4 اي اغزروا يا جماعه دونك هنا باش نتفاهموا على الحكايه هذه دونك ناخذ باغ اكزومبل ان اتش 4 بلس ناخذ باغ اكزومبل اتش سي او اتش هذوما اللي يجيبهم ديما تلاحظوا في ليزيكزيرسيس والسي اتش 3 سي او اتش انا ما همش برشا هما علاش ما نحفظهمش باش كي نبدا انا نطلع فيهم نعرفهم لازم نحفظهم هذوما تو نحفظهم لكم في الريفيزيون هذوما 9.2 هذه 3.8 وهذه تطلع 4.8 داكور دونك هذوما لازم يكونوا عندي انا توا هو يحكي لي في الاكزرسيس هذايا على سي اتش 3 سي او اتش كي يبدا يحكي لي على سي اتش 3 سي او اتش من غير ما يقلق روحه وانا البي كا ار باش يطلع لي هذا ما نبقاش نلوج عليه انا البي كا ار نعرف اما بيان سور نبين له اللي هو 4.8 مسيو وي مسيو كي تغلط تاخذ بلوس موان 1 معناها يا 4 8 يا 4 9 تخدم لك رقم اي لا غلطان صحيح لا صحيح يحسب لك صحيح لا يحسب لك صحيح هو حتى كي تقول 4.8 تلقاه 4.78 4.77 ولا 4.81 4.82 ثم حتى مشكل تلقاه فالور قريبه يا خويا سي بون كملتوا Oui, monsieur, c'est bon. داكور Oui, monsieur, c'est bon. اه سيدي مسيو وي بربي صح لي مسيو قبيليك ما فهمتش حاجه علاش مسيو غلط كي تقول انه البي هاش مثلا كيما هو قال قبيليك مسيو نحن جوست البي هاش باش نطلعوا بها نحن نحكيو على اسيد ولا باز فهمت شنو هي لا ما قالش هكاك هو قال لي انا بالبي هاش انيسيال نجم نقول له اللي لاسيد فابل قلت له لا ما تنجمش تقول له علاش مسيو علاش باهي انت عندك البي اتش انيسيال هو بي اتش نتاع السيد انت باش ينزل عليك الوحي اللي هو لاسيد فور ولا فابل كي تعرف البي اتش انيسيال بركه تسمع فيا مريم فاهم مسيو قلت لك انت كي تعرف البي اتش انيسيال مثلا اللي هو اقل من 6 باهي اللي هو اقل من 6 تنجمش تعرف لاسيد فابل ولا فور ليه مسيو اما جوست نعرف انه اسيد وبعد هذيك نطلعها بالبوان دانفليكسيون فهمت اي انت ولا ما تجيش. علاش ماشيه للبي اتش انيسيال وانت تعرف انه كي يكونوا دو بوان دانفليكسيون il s'agit du dosage d'un acide faible par une base forte كهو il suffit تقول له ثم دو بوان دانفليكسيون في الكورب دونك ديريكتومون تقول له il s'agit du dosage d'un acide faible par une base forte باهي مسيو فهمتك اي خاطر انتم السنا هذاك علاش هو عزيز يحكي على اكزرسيس خدمه قبل ثم اسيد فابل باز فورت واسيد فور باز فابل يلزم تحدد له يلزم معناتها تقول له انت فنكا انت تو ما عندكش الحكايه هذه اما عندك ان سول بوان دانفليكسيون دونك دوزاج اسيد فور باز فورت ولا عندك دو بوان دانفليكسيون دوزاج دان اسيد فابل باز فورت باهي باش نكمل مش غلط كي تقولوا مش غلط كي تقولوا الباز انيسيال هو باز فور دونك يساجي دان اسيد فابل مش غلط كي تزيدها مسيو جوست سامحني انت حكيت له على البوان دانفليكسيون ساعه ولا لا؟
أي قلت له لا كورب أدمي دو بوان دانفليكسيون. هكا هو مادام قلت له لا كورب ادمي دو بوان دانفليكسيون تحب تزيد ما تزيدش امورك، اما ليسونسيال تقول له لا كورب ادمي دو بوان دانفليكسيون، هذاك باش تتعرف، هي تتعرف اما بدو بوان دانفليكسيون والا بالبي اش او. تحب تزيد زيد. اما كان ذكرت له دو بوان دانفليكسيون قلت له دوزاج دان اسيد فابل بار اون باز فورت، سي بالنسبه ليه الموضوع انتهى. Donc, quand il donner la valeur de pH à l'équivalence, déduire la nature de la solution à l'équivalence. Donc, je نكمل الكيستيون هذه والباقيه نخليوها لليله الجايه ان شاء الله. دونك هنا باش نمشيو نشوفوا. دونك هنا كوريكسيون اوفرير لحظه برك خاطر خدمتها انا. اليوم احنا قد عندنا في الشهر 4 5 2021. باهي سيدي. دونك هنا مشيت خدمت لي طونجونت كالعاده ومشيت عملت الميليو ولقيت هنا سي ابوبري 8.2 كان لاحظتوا سي بريسك 8.2. دونك هنا بعد ما نخدم له على الكورب اللي عطاها لي نخدم له لي طونجونت وكل شيء نقول له دابري لو غراف. دونك pH E est égal à 8.2 supérieur à 7, la solution est basique à l'équivalence. خاطرش قال لي هو ما قاليش interpréter. شوف اش قال لي، قال لي déduire la nature de la solution à l'équivalence. ما قاليش يبين لي علاش هي بازيك في l'équivalence، لا قال لي اعطيني الناتور. نقول له pH E supérieur à 7, la solution est basique à l'équivalence. Donc هنا دونك هنا باش نقول كيستيون قداه هي هذه سي بوتي سي. كيستيون اخرى. احنا وصلنا هنا هكا. دونك باش نقول له تو بوتي سي ولا ناخذ باج اخرى خير. دونك باج اخرى. دونك بوتي سي دونك في البوتي سي باش نقول دابري لو غراف